السلام عليكم، كنتمناو كاملين تكونوا بخير وعلى خير. فيديو جديد، امهات ديالنا توحشناهم. توحشناكم بزاف. عرفتوا شحال؟ توحشنا الاخوات ديالنا. توحشنا العائله، العائله. العائله، العائله. توحشنا العائلة ديالنا، شحال ما طليناش عليكم. توحشتكم بزاف والله. انا كنحمق على الفلوغات. غير باش تعرفوا، هاد الفيديوهات راه انا اللي كنمونطيهم وكنحطهم ليكم. ملي كنت صغيرة كان كيعجبني التصوير بزاف، كنت باغا نكون مصوره. عقلتي رفيق؟ نقدر نقولوا الاصدقاء. نديرو شي مشروع ديال المصورين. الاصدقاء والصديقات. نديرو التصوير، مشروع التصوير. اين التصوير ديالك؟ بغيت ندير labo. laboratoire. laboratoire ديال التصوير. ماشي laboratoire. labo، كيقولوا. labo، اه ما بقاش. مختبر ناس التصوير. ما بقاش ناس دابا كيتصوروا la carte nationale، كيتصوروا الناس la carte nationale. اش تضحكي عليا انت؟ واو، transparent. ديري وجهك بحال الخبزة وحق الله. شو انا كان راسها كبر من راسي، دابا ولا راسي كبر من راسها. شوفوا التصويره، شوفوا كي كنت. كنتي بحال فرس النهر. فاش فرس النهر والشمس؟ تما دايرة انت بحال البنات فرس النهر. كيتنمر عليا. فرس النهر. وانت داير، عرفتي كيفاش داير؟ كيفاش داير؟ كنت باغا نقول شي كلمة ولكن بلاش. انا وليت كل حليب غالي كنشدو مرة مرة مسكين كنردع. دابا غنمشي نتسخر ورافيق غيشد غليلو، غتشد ولدك مالك. يلا سيري يلا. دير. نعم. بلاتي، واحد الحاجة غندير. نهار repos كنشد ليها غالي، كنقول لها سيري هي. الله يرضي عليك. تمشي تبدلي بعدا شوية حيت ما يمكنش شوفوا. نخرجوا بجوج. باغا نبدل الجو، باغا نخرج، عرفتوا راه تخنقت. تبدلي الجو في الدار. فين؟ في مرجان. كيحمق، انا كنحمق على التقضيه، كيعجبني التصوير، داكشي اللي فيه تماره كنحمق عليه. حيت نهار الحد انا ما كتكونش عندي الخدمه. رفيق عنده repos. ما كتكونش عندي القرايه. كنتسنى فوقاش يجي الحد. وما كيكونش عندي la salle. وغنمشي للحمام مور الفطور. انيني انا فرحانة هاد النهار وحق الله غنبدل، ولكن عرفتي شنو؟ ضروري غنشري حمال باش نبقى نخرجو معايا ولا كريريص. دابا خصنا نشريو حمال. ماشي باقي دابا. لينا siège d'auto. خصنا نشريو siège d'auto ضروري. انا ديال نمشي للمرجان الطوموبيل. ونشوف واش كاينين تما. خوتي، تقولوا لنا siège d'auto ديال الطوموبيل في شي بلاصة اللي زوينه. كنت دابا انا باغي promotion، يكون siège d'auto ديال الطوموبيل، يعني فين تحط ولدك اللور في الطوموبيل وتكون معاهم تا كروسه. poussette، كيكون poussette. sac. اه تكون poussette. صيفطوا لي في و انستغرام الا كانت شي pack. poussette و siège d'auto، صافي كيكون pack، كيكون شوية الثمن مزيان. مناسب. حيت دابا صافي بقى شوية خصو يبدا يخرج، فهمتي؟ صافي نبقاو نخرجوا. نخرجوا بثلاثة. وخصنا حمال. ضروري باش تحملوا، والبنات نقدر انا نهز ولدي نحملو واخا واخا والده césarienne تيقول لك لا. انا نبقى نهزو في الاول. دابا صافي قربتي تكملي انت 40 يوم. قفلنا شهير دابا. دابا طالعين شهر. إن شاء الله تبارك 40 الله. يوم. وانتي يلا غادي. رفيق راه غنمشي. البنات، اخيرا وصلت للمرجان. عرفتوا كي داير مرجان؟ بوم، عامر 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 تا ما نقد. عرفتوا عاجبيني هادو، ولكن اختي راه عندي بزاف ديال هاد les boîtes، ما عندي فين نديرهم. ما كرهتش نهز كلشي، هادشي كامل اللي في مرجان نهزو نديه معايا. ما كرهتش كون كنت ساكنة في مرجان باش بلا ما نبقى نتقدر. عرفتوا كان عندي بحال هذا ورميتو. عرفتوا شدتني السخفه وحق الله. عرفت شنو هي الصيام؟ الصيام والرضاعه ما كيعرفوها البنات، الموت. كنحس بالشحفه. انا اللي بغيت، انا اللي درتها لراسي. قال لي رافق ما تخرجيش، انا بقيت عليه بغيت نخرج، باغا نبدل الجو، باغا نطير. ايوا اختي جبتها في مخي. دابا سخفت. هاد ال rouleau هذا ضروري كيخصني في الكوزينه. خديت هذا وقيلا، كاين وقيلا ناخذ هذا احسن، هذا كبير صراحه، هذا صغير. ما عرفتش واش ناخذ هذا ولا هذا. صافي ناخذ هذا احسن. شنو باقي لي عاوتاني؟ البنات كيعاودوا على هاد اوني، واعر واعر واعر، غادي ناخذو. المهم الا صدق زوين كيف ما كيقولوا غادي نبارطاجي معاكم. قال لك هذا واعر. شوف تيك توك، طلع لي في تيك توك وبقيت عاقلة عليه. شوفوا لقيتهم كيبيعوا السفوف. شحال داير؟ 102. شحال فيه؟ ما عرفتش، 500 غرام، نص كيلو. كاين هذا وكاين هذا. معين لك الصراحه، الله يعلم. 194. صافي ماشي مشكل. الحلويات وانا دايرة الريجيم. احسن حلوة عندي هي ميلفاي. يا ربي اش بغيتو عندي؟ الله، ما كرهتش ندي هادي كامله، ولكن ما نقدرش دابا ناكل الحلويات نهائيا. siège d'auto والله الا واعر. شوفوا شحال فني، ما عرفتش شحال دايرين اليوم، 800 درهم. شوفوا هاد الحمر، والله الا زوين، 800 درهم. ال qualité ديالو صراحة ما بين وبين، ماشي شي حاجه، ما فيش الايرباك. شوف الكريسه حتى هي، ما عرفتش شحال دايره، ولكن كتبان ال qualité ديالها ما بين وبين. زوينة والله الا هائله. فن هاد اللبيسه وكتحمق، زوينة زوينة زوينه، ولكن ماشي ديال هاد الجو، واعرة هي باردة. ال salopette ديالها سخون، هذا سخون، ولكن هذاك الفوقاني بارد، يعني ضروري خصو يلبس شي حاجة من الفوق. شحال دايره؟ 139. حوايج زوينين ولكن غاليين الصراحه، وماشي qualité زوينه. هذاك شوفي يا اختي، ها نتوما البنيات، ويلي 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 شحال فنين، شوفوا شحال فنين مزيناتهم كسيوات يا اختي. ها نتوما فين ما نجي المرجان كناخذ هادو Purina de Farm، les lingettes ديال الماء، واعرين وما كيطيبوش. انا بعدا من نهار تزاد ولدي وانا كنستعمل لي هاد les lingettes، ولكن الاكثرية كنوضيه وكندوش ليه، ولكن هادو ما كيطيبوش الصراحه، زوينين. شحال دايرين؟ 35 درهم، ولكن واعرين الصراحه. واخيرا وصلت للدار. عرفتوا الصراحة بدلت الجو، حق الله كنت محتاجه نخرج ونضرب هاد الدويره هادي ونتقدى، كتبدلي النفسية وكتلاقاي ناس كيبغيوك. كنبغي نقول dédicace للمتابعات ديالي فين ما مشيت نتلاقاكم، كنبغيكم بزاف بزاف وشكرا بزاف على الحب ديالكم. دابا غندخل نشارك معكم خفا زربا داكشي اللي وانتم عزيزكم رفيق قايم بالواجب. وليدي غليلو، تعطلت ما تعطلتش، وليدي غليلو، وليدي غليلو، رفيق مسكين كيرضعو البنات. عرفتوا صراحة قلتي لي دير 120. 120 وربعه سكوبات. ربعة سكوبات 120، صراحة مزيان تعلمي ولدك حتى الرضاعه. درتو دافي في ديك القرعه. صافي، ايوا فيه الجوع ياك مسكين، فيه الجوع. دخلتي ويتصدم. شم ريحتي. غليلو غليلو ولدي، عرفتو كنخرج كنتوحش، اقسم بالله كنقول زعما نخرج نبدل النفسيه، كنبغيها فوقاش نرجع للدار. تبارك الله عليك رافق قايم بالواجب، اقسم بالله. نمره جوج داير نمره جوج. بالكتابه. اي اش غنقول لك؟ مرة عليا مرة عليك. مرة عليا مرة عليك. فوشي شويه. فوش. مناش ما خرجتيش دابا؟ شي سيمانه. مسكينه هلا كتخرج نهار كيكون عندي اليوم ال repos. لا ديك السيمانة اللي فاتت خرجت ما خرجت، مشيتي فطرتي عند صاحبك. كل سيمانه كتفطروا عند واحد ياك؟ السبت اللي فاتت. مشيت غير للحمام. الحد. الحد كان عندي repos، تا جيت مشيتي للحمام. اليوم نيت الحد عندي repos. عرفتي شنو تلاقيت؟ قلت لها بزاف. سيري خرجي. تلاقيت البنات محملين وليداتهم هازينهم، غنشري حمال رفيق. يبدا يخرج دابا؟ لا ماشي دابا، شوية باقي يسخن شوية. الحال واحد الشهرين بحال هكاك. فيما انا كيكون عندي نهار repos اللي هو الحد، صافي كنقول لها سيري قضي انت الاشغال، سيري au moins تمشي المرجان تبدلي الجو بعدا، راه كتمشي بحالها في الدار. تنبدل الصراحة الجو بزاف والله. عرفتي رفيق شنو جبت؟ les huîtres. الله نشوف كنقول يا ربي فوقاش نوصل للدار ويأدى الأذان. عرفتوا واش هي les huîtres ديال بصح؟ شنو قولي طرا؟ شنو طرا؟ شنو طرا؟ قولي نعسي؟ شنو طرا ليا؟ لا. شنو طرا؟ دابا انا جيت نعطيها الرضاعة. ياكي؟ وهي كانت شوية سخونه. ناري ما تقولش لي حرقتي. لا ما تحرقش، لا هي دافيه. وانا ها هو تقير، سمعتيها كيطلق مزيان. دغيا كتقرعوا رافق، كيقرعوا دغيا. انا بزاف مع يديك. يدو كبار بحال الباله. كيعجبو تقريها عندي. شنو طرا؟ صافي منين بديت كنعطيه، كوارث. منين بديت كنعطيه يشرب الحليب، قلت اجي نشوف لا تكون سخونة وانا نشد ونرضع ويلي صايم. حلف بالله. وحق الله وانا شنو درتي؟ حطيته وانا كنجري وانا نشلل فمي. oui الزيد كان فطر. دابا انايا دايزه لك حيت ما لا، دابا سحب لي ماشي عن غتكون قصد. سخونه، وانا نقول علاش تكون سخونه؟ علاش نجرب وانا نرضع. رضعتي بالجلده ديالو. رضعت بالجلده ديالو. ويلي يا اختي، شوفي شوفوا الافكار. زيد كمل شي كارثة اخرى درتيها. صافي. ما غسلتيهاش؟ غسلتيها؟ لا، غسلتها، ضروري ما غسلتها. يا لهويتي، دابا نبقى نسمع الكوارث البنات. انا وياه نبقاو نديرو كاع الكوارث. دار ليا الكوارث هاد السيد، وحق الله صدمني دابا، صدمني صدمات صافي. العمر. وغسلتها ولا عطيتها ربع. صدمتيني وحق الله. blueberry. تفاح خضر. جبت تفاح الخضر. انا غنشارك معكم دابا هادشي اللي خديت. داكشي ناري عرفتو كنتحفز على الريجيم ملي كنشوف داكشي مقاد، الريجيم كيزيد يحفزني. كتخرجي كتبدل كتقول غنشري هذه، غنوصل للدار غادي نطيبها. ملي كتخرجي كتبدل النفس. تقداي كتبدل النفسية. بزاف، حتى انت ياك كتبدل النفسية بزاف ملي ما تعرفش علاش مخرجين. كتطلع لك التقديه في راسك باينه. سيمانه انا باش هكا. راه طلعت لي في راسو التقديه. جيت نجلس هنا باش نشارك معكم، ما قدرتش، كنت باغا نوقف في الكوزينه، ماشي الكوزينة واقيلا حسن الاضاءة مزيان. ما خصكش تبقاي واقفة صاحبي. اه عييت، غنبقى جالسة في بلاصتي. خديت ال blueberry. شنو الفرق بيناتهم؟ ايه هذا كبير وافق، هذا كبير. شو قداش؟ ديك راه ولا تمر. والله تمر. هذا صغيور، هذا بلدي. انا ما عرفتش الفرق، هزيتو وصافي. الله، شحال عندك من غرام؟ 80. ندوز لك عاد. خديت هنا الحوت. اوه عرفتي شنو، فين ما كنبغي نتفكر البحر، نتوحش البحر، كتمشي لبلاصه ديك المريصه الصغيرة اللي في مرجان، كنبقى نشم، كنبقى ندير الله، كنبقى نشم ريحه الحوت وكنحس براسي في البحر، وكنبقى نتخيل المواج. ما نقولش لكم. تما حيت مراكش انا كاع ما كتشوفوا البحر. ما كنشوفوش اخويا البحر، كنشوفوه في الافلام. وجبت les huîtres، جبت les huîtres، خفت لي تكفحوا حيت هما راه فيهم الماء. تقدر تاكل les huîtres وانت ريجيم؟ اه وحداني. وانا عادي. عادي. ودابا غنشارك معكم الخضيره. جبت هاد الخضيره هادي، جبت هاد الشلاضه مقطعه، كنت تبقى تاخذ معايا الخضره. خضيره فنه يا البنات وحق الله. عيشيها. لقيتها، لقيت غير جوج بات، كون لقيت بزاف كون جبت. وكيطيروا بها، عرفتي شكون الخضرة في الخيط وكيطيروا بها؟ فوقاش كتكون السبت ولا ربع. وكيطيروا بها ما يمكنش. هذه لقيت عاد خمسة. دابا هاد المرجان حنا حدانا. جات في هي اكبر مرجان. جات في الدخلة ديال طريق كازا. طريق كازا. ها نتوما شوفوا، جو خديت ال pain complet، خديت papier cuisine، خديت papier هذا ديال الزبال حاشاكم. هنا التفاح، هنا التفاح راه كي consommer التفاح هذا، ياك هو هذا اللي كتجيب؟ هاد التفاح خضر. مالو صفر؟ زفر. فيك الزفوريه. كنا كنمشي بلاصة واقيلا. فيك الزفوريه. واقيلا ريحه الحوت. شنو هادي؟ What is this؟ حبوب الشيا. ما كديرش انت في ال programme هي ديالك؟ مزيانه مع الشوفان اصاحبتي. و à part مع الشوفان. واعرة حبوب الشيا. نوريكم واحد حبوب الطريقة الشيا وزريعه الكتان. لا لا، حبوب الشيا احسن من زريعه الكتان منياتك. لا، حبوب الشيا. حبوب الشيا معروفه، راه الكوار كي prépar يو بها. البنات حبوب الشيا. شي ملي تبقاي ديري داك الشوفان مع الماء سخون. انا راه غنديرها مع الماء، نبقى نشربها ديما مع الماء الصباح على الراس، بحال détox للجسم. وليا خالي ملي كيكون كيتزير واش باغي يدير شي حاجة تيبقى يتعصر. لا، كيبغي ينعس. باغي ينعس دابا صافي. قرعو وقنطو. رافق قلع شنو هنايا؟ نعرفك واعر. مواس. oui دابا نبقاو شوفوا، كان عندنا موس واحد، موس. خوتي راه ملي كتجي اخت هاله كترمي المواس. اخت هاله ملي كتجي عندنا لمراكش كاع المواس اللي عندنا في الدار كترميهم في الزبل. حاشاكم. كتجمع ملي كتجمع من ال potager وكترمي، ما كتعرفش. ما كتقلبش. ما كتقلبش. جبت واحد ال paquet ديال المواس حادة، سميتهم حادة. حادة، مي حادة. مي حادة معروفة هاد الماركة. جبت كرافس، عارف شنو غندير بالكرافس؟ green juice. غادي ندير ال green juice بالكرافس. المهم غادي غالي، هو غالي صغيور كتبقى يدير. وينو كيشبه لي. باندا، هذا باندا. باندا في خبارك ماشي مفترس. لا، باندا مضحك. مضحك دري فين النعاس. شي ملي تيكونوا صغار هما تيبقاو يديروا هاد الحركات. سبحان الله بحال الانسان والله العظيم. شوف هنايا، عرفتي شنو جبت انا؟ شنو هو؟ اهم حاجة. عرفتي الطريه البنات. عرفتي الناس ما عارفينش. هما الفوائد ديالها، غنبقى نشارك معكم عرفتي كلشي. الزنجبير الخوت راه. عرفتي شحال الفوائد في هذا؟ غادي ندير لكم، غادي ندير عصير. عندك نجيبها في لا، نديرها. غنديرها هنا. خديت هادو البنات les lingettes nettoyantes هادو les lingettes. غالي يذوق الزنجبيل. ويلي، هاد الزنجبيل هذا تمسحوا به لافابو وداك الشيء كيخلي ريحه زوينه. قلتي الزنجبيل هذا. الزنجبيل. هذا سميتو الزنجبيل، قلتي شاده فيك. حلف بالله. قلتي لي هو الزنجبيل. قسم بالله. يا تا هو كيعطيو رداعه. البنات كيردعوه خدا عليا الصيام. هادو les lingettes اللي كيمسحوا بهم لافابو، تواليت، داكشي، كيخليو ريحه زوينة وكينقيو. ماسك ديال الشعر، هذا السيروم ديال الشعر نديرو دابا، شعري ناشف. عرفتي هذا كي hydrater، هذا واعر. باغي تنعس. غالي. هاد السيروم هذا واعر واعر ديال بصح. شوف كي hydrater، كيعطيك واحد l'hydratation زوينة وكيعطيك la brillance في شعرك، واعر. خديت les lingettes الغريلو. البنات هادو les lingettes ديال الماء ما كيطيبوش، ال qualité ديالهم حتى هما واعرة جدا. صافي، هادشي اللي خديت البنات، صلات على النبي. طرا واحد المشكل، شوفوا دخل ليا خشبه، اعتق دغيا اعتق. دابا غالي، دابا غنقوموا بعملية انا جراحيه. غنوريكم لكم كيفاش طرا الام ليا. ديالك، بسم الله توكل. عافاك ما تكايس، الله يرحم لك الوالدين. نحفروا لك صبعك، غنحلو والله غيتحل. ويلي غيتحل، غندفع غير بالشوكة وغيخرج، واش انت مسطي؟ ما بغاش. ودير هي التعقيم، هي دير غتكون التعقيم. عملية جراحيه. قالت تعقيم. غيحفر ودغيا، راه كنموت رافق، راه كنموت كنتعذب. شنو تعني؟ عقمت. غسل يدك، عقم يدك. بسم الله. نري. ولدي غالي، ام ديالك دابا وعقم عندها البرا. واه واش انت مسطي؟ لا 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 رافق، اقسم بالله ما بلانش هذا. واش يا ربي، دخلت لي خشبه في صبعي. واو يا خويا. ناري والله ما نشوف، ما نشوفش. ناري يا رافق. راه مصيبه، دابا هادشي راه داخل عليك للدار. عافاك شوف ما تعطلش، ما تعطلش. اسكت اسكت، هاي شديت. اوه قداش جاني، جبدتها. سال عليا الدم. والله حتى جبدتها. واو شو قداش، واو. شوكه صاحبي. الدم الدم البنات، الدم الدم كيشرشر. تيبان ليكم؟ هاي هاي قداش، واو. ضمد الجرح، ضمد الجرح، الدم كيسيل والدم سايل البنات، الدم اري كيسيل. اري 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 التحمير، اري تعقيم، اري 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 بي اري اري كراكول اللي كنتي كديري لولدك البوط. اري سير بس، راه درت تفال قبيله، راه درت لك التفال صاحبتي، درت لك التفال في صبعك. والله حتى غينبل لك، والله حتى غينبل لك. انت غتشوفي، غتولي غادا للطبيب، غتشوفي. طبيب لا خويا. اري ليا دغيا، اري. ناري والتخشالات، هي الشوكة في صبعها. ناري على الشوكه، فكرتني في تنجارت، كنت خدام مع الوالد في النجاره وكنت كل مرة مسكين الوالد داخله لي شضيه. البنات كنت باغا نغسل معاهم الفطور، ولكن ها نتوما كتشوفوا l'accident اللي طرات لي في بلاتي صبعي. ما تزيديش فيه، واش توصلي لهاد الدرجة زعما ما تغسليش؟ لا صافي، ملي انت غدير لي اعتقد دغيا شدتني السخانه البنات، ناري راسي كيضرني. دابا صافي. ما نغسلش تي تتنشف من الدم. غالي راه تيضحك عليك. راني راني ما انا نقدرش نسهر مع الولد. خشات لك شليخه، ايه شليخه. صبعي صبعي وحق ماشي الله. تخشات لك خشبه، شليخه. والله حتى صبعي ضرني، اقسم بالله. فين هو الدم؟ قالت لك الدمايات، قلت لك انت دايري بحال النجار. بزاف عليك. ادوات العملية الجراحة ومات. ناري ساليه طرف. دفعتو بهادي. شي قداش يا صاحبي. وجبدتو بهادي، ولكن الحمد لله ما جبدتوش مهرس كامل. معلم والله يتعب. يا شوكه واو. شوكه صاحبتي. واو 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 قداش. شلخه. والله الا كنت باغي نغسل المواعن الساعة هما دوك غيتزادوا عاوتاني على الفطور. وما تحماقيش عليا، لا راه هاي شليخه، ما طاري لك والو. ولكن راه صبعي ضرني، جاتني السخانه. قيس قيس راسي دغيا، والله تتقيس دغيا دغيا. رجلي. قيس قيس راسي، شدتني السخانه، والله الا كنت باغا نغسل المواعن. اش كتكذبي؟ وا ناري لك الدابة. غنمشي على الحمام ولا غنمشي وغنجي نعس. خلينا نخشى مع ولدي غالي، الله يرحم الوالدين. نوريكم كيفاش طرا ليا، غنوريكم دابا. انا جاية نخشي prise هنايا. وهذاك عندي واحد السليله فيها الخشب، جيت نخشي صبعي وهي بحال كطرى لكم في الصدر ملي كتبغيو تلمطوا الصدادر، داك الخشب كيدخل لك بين الظفر واللحم. انا déjà طاريه ليا العذاب الاليم. غنوريك الشبيكه هي اللي دارت لي هذا المشكل. عرفتو كلها، عرفتو كلها شوك مصاوبه من القصب. داك القصب هو اللي دخل ليا صبعي. جيت نلصق ال prise هنا وانا نريب الحفله. دير لك programme ديال الفطور. دابا بعدا انا توحشت الامهات العزاز ديالنا. عرفتي ما دخلتش نقرا les commentaires. اذن كيأذن، نسينا خصنا نفرقوا الله الصيام. اكبر كبير وخيراته كثيره. حنا دابا نفرقوا الصيام. تخيلوا معايا ما قريتش les commentaires ديال الناس الزوينين من قبل رمضان، ما بقيتش كندخل اليوتيوب، ما كنساليوش. وحق الله اليوم انا الحد واللي غنتكا فيه شوية نرتاح. منين كنفيق فر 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 فر. دابا راسك. فيني فرا في حبوبه. دابا داك الشيء مسكينه اللي كانت كديرها لها كتعاونني مسكينه، دابا ما كتخرجش، انا اللي كندير كلشي هنايا. الخوت دابا ال coach ديالي بدل ليا، درتي تما انا نقلبها وقول لي رفيق جي قلبها ناري. عندك تخسر ليا المنظر. ايش كان واش منيتك؟ طباخ ماهر. دابا غندير هذا البيض ديالي، انا كنبغي هكا. شوفوا انا وياه راه ماشي بحال بحال. وهنا البيض رافيق. انت كتبغيه انا محروق. كنبغيه هكا محروق وكنبغيه اومليت باش ما كنشمش ديك ريحه الزفوريه ديال البيض. لا انا كناكلو خضر. رافيق. هكا. صافي. الصفر كيبقى يقطر فمي. يا ما وكنشربو. كنقدرش ناكلو انا. تيعجبني خضر. هانتوما تشوفوا كي تنطيب انا ديالي. صافي حرقتي البروتين اللي فيه. انا كنبغيه هكا. شكون اللي كتبغي اومليت بحال هكا؟ انا كنبغي هنايا علاش اومليت. شحال عبرتي ليا؟ 80 غرام blueberry. ها انت 80 غرام، 80 غرام د ال blueberry. بزاف كثار. لا حيت هذا غليظ. وراه كثير هذا. والله الا 80 غرام وحق الله. غلط الميزان. انا نوريك وليدي ماشي 80. والله جات. ها انت شوف، يلا حسب وشوف. لا ما تكونش 80 هذا. يلا اولا نتخاطر. الميزان عمرك تعبري، راه قلتها هكذاك. 80 غرام ها انت. قلتي 80. يلا شنو؟ يلا. والله 80. 80. راه قلتها لك. 80 بزاف. راه حيت غليظ، راه غليظ، هو غليظ، هو غليظ. راه قلتها لك، قلت لك جاني شكل هاد ال blueberry ماشي بحال اللي كناخدو. غسلتي؟ غسلتو ضروري. وبان ليا كثير. الوجيبه د رافيق ها هي. ولا حيت كندير مع انا ال framboise، ال framboise ثقيل في الميزان. هذا خفيف، هذا اللي خفيف في الميزان حيت 80 غرام بزاف كيجي. انا كنت كندير نص نص. ال framboise و هذا جاني بزاف. الفطور ديالنا وجد. رافيق شحال عندك هنا من بيضه؟ خمسه. وحده كامله. ربعه غير بيض وحده كامله. هنا عنده الشوفان، ال blueberry و la whey، وعنده الكرياتين. وها هي الوجبة ديالي الشهيرة الغنية عن التعريف. هنا عندي اناناس، عندي 20 غرام ديال اللوز، عندي ثلاثة البيضات، جوج بيضين وحده صفراء، وعندي 50 غرام توست، وعندي 50 غرام ديال ال blueberry. البنات انا غادا الحمام. هو عزيزكم رافيق حاقد حاقد ولا لا الصراحه؟ اش نحقد؟ كنفرح يبقى معايا ولدي، مالي انا جايبو منين؟ بالعكس كيفرح، اقسم بالله حتى كيفرح. انا بعد اختي الحمام الله رافيق. زوينة. تشريت طرب شي تحميمه فاعله تاركه. غتشد ولدك كتحقد. اش نضحك؟ البنات غير كنضحك معاكم. بالعكس ديما كيشدوها، كيضل شادو نهار كامل. انا عا كنهضر. البنات انا غادا الحمام. رافيق نتمنى ليا التوفيق. غندخل ما نخرج. الله عرفتوا البنات باش عييتكم في واحد التحميمه، غنديكم بعدا معايا الحمام تشوفوا بعدا كي داير الحمام. انا تهيت تحمحيمه. حمام privé واعر داكشي اللي يلا خليت لك الراحة، نتمنى ليا التوفيق. جيب بكري، انا بغيت نمشي نحسن. ويلي لا ما تقولش يجي بكري. بخاطرك صافي حسنت الغدا يسير. ملي كتقولي يجي بكري حتى كنتعطل ماشي انا. صافي الغدا ونمشي نحسن. كتبقى تسنى لا هما. صافي الغدا قبل الفطور. جيت بكري سير ما تلقونيش. حتى الغدا قبل الفطور. اللي بغيتش. الى الحمام. الله يا البنات باش هيتكم والله عرفتوا موحشه الحمام ديال بصح. ها هو الصويك ديال اويلي هابطة بالصنداله ديال الدار، ناري على plan. البنات غادا بالصنداله ديال الدار. ايوا البنات انا يلاه جيت دابا للحمام، كنتسنى الحمام يسخن. ياك اختي فاطمة الحمام ضربي لي شي حكه فاعله تاركه. ما تخافيش ما ترديش. كتهلا فيا فاطمة وحق الله. انا نوريكم دابا الحمام فين كاين باش لا بغيتو تجيو ليه. ديما كنشاركو معاكم وكتقولي لي هلا ورينا localisation فين بالضبط. المهم راه جا في ديور مرجان حدا la maison de Citroën. باش نخرج برا ونوريكم localisation. كاسه راه هي la maison de Citroën. المهم ديور مرجان معروفة la maison de Citroën. كاين حتى واحد غيبان لكم ال panneau Cute Lady. شو هانتوما غتهبطوا مع la maison de Citroën غتلقاو واحد مول التليفونات هنايا. وغتلقاو الحمام. هذا راه حمام صالون، حمام كبير. لكم كلشي، بغيتو تقادوا الشفار، بغيتو تقادوا الضفار، pédicure، بروتين، اي حاجة بغيتوها. صراحة ال service ديالهم زوين. وملي سكنت في مراكش سبحان الله كنجي عندهم دابا تقريبا شي عامين ولا 3 سنين، شي عامين، عامين ولا ساكنة في مراكش عامين، طالعه في 3 سنين وانا كنجي عندهم. صراحة ال service واعر. انا غنطلع دابا ونوريكم الحمام، خطير خطير ديال بصح. قولي كيفاش كيجيني هذا الكبوط؟ الصراحة كيعجبني، صراحة نفعني، دوزت به البرد كامل، الحماله كاملة دوزت بهذا الكبوط هذا وحق الله. شوفوا كيلصقوا حتى الشعورات، ها نتوما يا اختي صحاب السوالف. هذا شعر naturel بحال شعري، والله الا نتوما طبيعي يا البنات، شعر طبيعي بحال شعري. نتوما لتحت كاين الصالون والفوق كاين الحمام، l'épilation. الله، الحمام واعر سخون يا البنات. ها هو الحمام هنا. انا نمشي لل vestiaire بعدا نحط حوايجي هو الاول. شوفوا راه كيديروا حتى الماساج، كلشي، ال massage، l'épilation. نحط بعدا حويجاتي هنايا. شوفوا الصنيديلات ديال الميكا، هنا فين ديروا حويجاتكم ديال الحمام، وها هي مراية هذه انا. نتوما ها هو الحمام، هو سخون يا البنات باش حياتكم. شوفوا انتم الحمام، تجي انتي وصاحبتك راه VIP، ما كتدخل معاك الطيابه فقط. مثلا كنتي بغيتي تجي انتي وماما كتدخلوا بجوجكم، كتجلسي انتي هنا وهي هنا، انتي وصاحبتك. شوفي غدا انتي وصاحبتك ان شاء الله غتهزوا حوايجكم وغتجيو، ما كتجيبوا لا سطوله لا والو، كتجيبي الكيس. الا ما جبتيش الكيس ديالك راه كيتباع هنا كلشي، الكيس، صابون بلدي، صابون بلدي ما كيتباع زعما، هو صابون بلدي كاين هنا. شفتوا كاين صابون بلدي، السقله، ال gommage، اي حاجة بغيتوها. هنا فين كتحطوا الحويجات ديالكم، كتاخذوا السويريت ديالكم وصافي. وهنا يلا خرجت من الحمام، عرفتو كنحس بواحد الراحه، عظامي خفافوا عليا. شكون بحالي ما كتحملش الدوش في الدار؟ انا بعدا ما كرهتش نبقى نمشي للحمام كل نهار. الصراحة واحد الراحة النفسية واحد الطاقة ايجابية كتخرجي بها. الله، عرفتي توحشت ولدي والله، باغا نطلع نعنقو ونبوسو. البنات والله الا احسن تحميمه باش كيعجبني هذا الحمام، كتصايبي شعرك كتخرجي ناضيه. انا صراحة اللي كيعجبني كنقاد شعري باش ما يضربنيش البرد، اصلا كنت دايرة ال cape فوق راسي، غير دخلت l'ascenseur وانا نحيدو. توحشت وليدي وحق الله، الا ملي كتخرجي كتوحشيه، كتبغي فوقاش توصلي للدار وتعنقي عندك، سبحان الله. عافاك اولدي عافاك. كيعاود ليا راه باقي. تنقول لها عافاك اولدي خليني، الله يسهل عليك، عندي امتحان، الله يكبر بك اولدي، الله يسهل عليك، دعي معايا. كيسمع وأنا دابا، كنطلب كيسمع. الله تنطلبو. جيت لقيت الروح كطيح على البنات. تنقول له عافاك اولدي انت عافاك دعي معايا، قال لي والو الله لا حفظتي. البنات. وهزو هز التليفون تنقرا فيه وتيغوت. مسكين توحشني. جيت نبدل الغالي، شنو لقيت رافق داير؟ راه هادي كتلبس هذا sous-vêtement، عاد كدير السروال من الفوق. وانا ايه وانا ما عرفت. مسكين. انا كيغوت كيبكي. مزير عليه. عرفت كي درتي؟ بلاتي بلاتي الحل، بلاتي الحل، بلاتي.